اليوم الريوق التركي من طرابزون، تعالوا نسويه سويه. نحضر الشاي، ننصيه كلش، خليه شوية يتهدر، ونسوي بيض عيون اصلي. خلي زيت، بسم الله، رشة ملح. هسه نجي للطبق الرئيسي اللي هو كويمك. اهم شيء النار تكون ناصية. عندنا خاشوقتين double زبدة، نذوب الزبدة اول شيء. اول ما تذوب الزبدة ننزل طحين الذرة شوي شوي على نار هادية. عندنا هنا قلاص مي بالتدريج، بسم الله الرحمن الرحيم، ونضيف ونخبط على نار هادية. بهذا الشكل صار عندنا. هسه نقول بسم الله ونضيف الجبن، نخلي الجبن بهذا الشكل لحد ما يذوب عندنا. هنا الجبنة ذابت عندنا والكويمك صار جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. يبكي. هنا عندنا بيض عيون زون، هذا الكرز مال طرابزون، وهاي المربى مالته. الشمام هسه موسمه. الريوق صدق يبكي.